عليكم خوتي خواتاتي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. البنات جبت لكم وصفه ما يمكنش ديريها البنات، ما يمكنش ديريها وتبقاي كتعاني من الفراغات الخاويه، ولا من الشعر متقصف، ولا من الشعر كيتقرد. راه هذه البنات طب وبتجربه. انا كنحط لكم الوصفات اللي انا كنجرب البنات، راه ماشي كنحط لكم الوصفات اللي هما ما غينفعوكمش، راها efficace البنات. هذه الا درتيها راكي غتهناي من جميع المشاكل. راه رمضان ان شاء الله على ابواب الخير، الله يدخلوا علينا بالصحيحه والرحمة. غديريها يوميا، غيجي العيد الصغير ان شاء الله الا حيانا الله، تشوفي الشعر ديالك كيفاش غادي يرجع، وكيفاش غادي تولي فيه الكثافة، وكيفاش غادي يقوى، وكيفاش غادي تغلظ لك الزغبه البنات. راه هذا الفيديو هذا راه خاص غير بالبنات، خاص غير بالبنات اللي مقبولين على الزواج، واللي كيقراو، واللي باقيين صغارين، وما تا ربة البيت غتقول لك انا راه ما عنديش الوقت، ولا ما كنقدرش، ولا المهم. هذا الفيديو هذا راه طب البنات، جوج مكونات. انا درت الفيديو ولكن راه تقطع لي ووليت غنعاودو معاكم مباشرة البنات. شحال من مرة كنهضر لكم على هاد الوصفة هذه ديال الزعتر البنات. الزعتر راه مهم مهم للشعر. اول حاجة غيعطيك اللون، ثاني حاجة غيقطع لك الشيب، ثالث حاجة شعرك غيبقى يكبر بالليل وبالنهار البنات. درهم ديال الزعتر البنات، الزعتر البلدي، الزعتر البلدي البنات. ها هو شفتوا الزعتر البلدي، انا حليت دابا تشوبينه عطات الريحة ديالو البنات. غتشدي معلقه كبيرة، معلقه كبيرة غتعمريها بحال هكا بالزعتر. ها نتوما راها عامرة هكا وغديروها. انا راني درت الفيديو وتقطع لي ما عرفتش علاش. هانتوما غديروا شوية ديال الزيت البلدية، غير شوية هكا نص في القريعه، وغديري فيها هاد الزعتر هذا معلقه عامرة. انا درتو قبيلة، هانتوما شفتوا. ما عندكش الزيت البلدية ديري الرومية، حتى الزيت الرومية راها غير من النباتات ومن الاشجار، ومن غتشديها بحال ما هكا. غديري معلقه عامرة، معلقه عامرة غديريها. انا راني درت معلقه وزدت هذه قبالتكم هانتوما، حيت الزيت درت خير الله. غتشديها وغتبقاي تحطيها في البلاكار ديالك. هانتوما غتحطيها في البلاكار ديالك، وفيما غتدخلي غتشدي داك القريعه غتهزيها بحال ما هكا هكا، غتبقاي ديري لها كل ساعة، كل جوج سوايع، وانت فيما تدخلي ديري لها القريعه هكا وتحطيها في البلاكار ديالك. غدوز 3 ايام البنات، 3 ايام غدوز وانت حاطاها وكتماصيها هكا كتهزيها. ملي غدوز 3 ايام غتشدي الشعر ديالك، حيت شحال من وحده كتقول لي اختي انا ما عنديش الوقت. الوصفة هذه البنات راها هي براسها وقت، ما غتديرك حتى دقيقة من انشغالك، ما غتديهاش حتى تدخلي لاله باش غتجي تنعسي في بيتك، وغتشدي شعرك غتمشطيه وغديريها، غتماسي بها شعرك البنات. غتماسي شعرك الفروه، ماشي غتماسي الشعر، غتشدي الفروه ديال الشعر ديالك وغتماسيها بحال هكا، ولكن ما تصفيها ما والو، خلي فيها الزعتر ديالها، خليه فيها، هي تغطيها كصبيبعاتك وديري بحال ما هكا، وغتدخلي في شعرك في الفروه ديال الشعر ديالك، وغدهني من التحت للفوق، من التحت للفوق، من التحت للفوق. ماشي تفزقي شعرك، لا غدلكي غير الفروه، الفروه هي اللي غدلكيها صافي. غتمشطيه، غديري الباندا ديالك وغتنعسي. الصباح غتنوضي غتلقاي الشعر ديالك مسبسب. ومن الاحسن البنات ديروا باتشا، من الاحسن منين ديريها ديري باتشا، جبدي باتشا وديريها. دابا انا كنهضر معاك راني دايراها، جبدي باتشا وديريها، خليه يبات في شعرك. الصباح نوضي مشطي شعرك عادي وقلبيه وسيري قضي شغالاتك. جلستي. ديري الدويتشه ديالك ديريها، ما جلستيش خليه في شعرك. واحد الريحة يا البنات، واحد الريحة ديال الزعتر كتولي في الشعر، وكيعطي واحد اللوين وكيعطي واحد ال brillant، وكيعطي كيحيد الشيب من الشعر البنات. الشيب كيقتلو، ولكن الا داومتيه يوميا كل عشية، ما تقوليليش درتها نهار ونهار لا، كل عشية فيما تجي تنعسي ديري نفس العملية، ديري التدليك وديري باتشا ونعسي. بغيتي دوشي الصباح دوشي، ما بغيتيش خليه فيه، غضربي شهر. دابا ان شاء الله رمضان على الابواب، غديريها الشهر د رمضان كامل كل نهار. فاش غيجي العيد ان شاء الله الا حيانا الله باذن الله، تشوفي الطول، غتشوفي داك الشعرات اللي كانوا كيتقردوا لك غلاضوا وصحاحوا، والفروه ديال الشعر ديالك داوات وشعرك داوى، وغتولي عندك السالف، كتولي كتزطمي فيها البنات. ولكن الا تبعتيها كل ليلة الشعر ديالك ما تفزقيش، ماسي غير الفروه ديال الشعر ديالك هي اللي غتماسيها. الشعر بلا ما تادية كاع بالزيت، غتدخليه هكا، تدخليه في الجلدة ديال الشعر وغتماسي مده شهر البنات. وداك الساعات نتوما اللي غتشوفوا النتيجة قدام عينيكم. انا راه كنديرها، كندير باتشا وكنعس، عرفتوا تبارك الله شعري راني دابا ان شاء الله مني غيبقى رمضان غير نهار غادي نقطعو، غادي نقطع منه وغنتبع حالو. تشوفوا الشعر تبارك الله، اللهم صل عليك رسول الله. انا راه كندير جوج بانضات في شعري، كندير البانضه الاولى كنلويها ونولي نعاود البانضه الثانية لان ما كتشدليش البانضه. البنات ديروها، اللي كتعاني من الشعر قصيف ولا من الشعر ميت، الزغبه عندها مقتوله، عندها داك الزغبه ناغله، ديروها وتشوفوا تبارك الله، اللهم صل عليك يا رسول الله، الرشاقه ديال الشعر كيفاش غيولي. راه الا مشيتو لل pharmacien وطلبتو الزيوت ديال الزعتر تقول لك بواحد الاثمنه باهظه، ولكن هذه البنات راها ساهله بجوج مكونات ورخيصه، وديريها في دارك وتشوفي الكثافة ديال الشعر وتشوفي الطول وتشوفي النعومه والرطوبة في شعرك البنات. ايوا الفيديو هو هذا، راه خفيف ظريف، وتهلاو في راسكم وبسلامه عليكم. كنبغيكم بزاف بزاف، وانتم هما حبابي الثانيين.